السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضم كبد وحميات. أتشرف بوجودي معاكم. النهارده إن شاء الله هنتكلم عن موضوع الغدة الدرقية. الغدة الدرقية دي هي عبارة عن غدة موجودة في الرقبة أمام القصبة الهوائية، ودي غدة عاملة زي الفراشة في الشكل. الغدة الدرقية دي هي بتفرز هرمونات، ودي تعتبر من ضمن الغدد الصماء، يعني بتفرز الهرمونات في الدم مباشرة، ملهاش قناة عشان تفرز الهرمونات بتاعتها منها، لا دي بتفرز في الدم مباشرة. دي من أهم الغدد الصماء اللي موجودة في الجسم، ودي بتفرز هرمونات الثيروكسين والتراي أيودوسيرونين، وبتفرز هرمون تاني اسمه الكالسيتونين. دي الغدة الدرقية دي هي بتقع تحت تحكم غدة تانية في المخ اسمها الغدة النخامية، والغدة النخامية دي بتفرز هرمون الثيرويد ستيميوليتنج هرمون. الغدة النخامية دي هي ليها دور في التحكم في الغدة الدرقية. في غدة تانية اسمها الهايبوثالاموس، ودي موجودة أيضا في المخ، وبتتحكم في الغدة النخامية، وبالتالي بتتحكم في الغدة الدرقية. الغدة الهايبوثالاموس دي بتفرز هرمون اسمه الثيروتروبيك ريليزنج هرمون، وبالتالي فالغدة الدرقية دي بتقع تحت تأثير الغدة النخامية والغدة الهايبوثالاموس، وبالتالي لما بيحصل نقص في هرمونات الغدة الدرقية، الغدة النخامية بتبتدي تفرز زيادة شوية عشان تحس الغدة الدرقية على ان هي تطلع الهرمونات بتاعتها. ولما بيحصل العكس، يعني لو الغدة الدرقية افرزت هرمونات زيادة، نلاقي الغدة النخامية تقلل من الهرمون بتاعها شوية، على اساس ان الغدة الدرقية تعدل من مستوى الهرمونات بتاعتها في الدم. طيب، الغدة الدرقية دي زي ما اتفقنا من أهم الغدد الصماء اللي موجودة عندنا في الجسم. طيب، بالنسبة للهرمونات اللي بتفرزها الغدة الدرقية دي، اللي هو زي ما اتفقنا هرمون التي 3 والتي 4 اللي هو الثيروكسين والتراي أيودوسيرونين، دول ليهم أهمية كبيرة في الهضم، في ضربات القلب، في التحكم في العضلات، في تطور المخ. يعني الطفل اللي هو أساسا عنده خلل في الغدة الدرقية او مولود بخلل في الغدة الدرقية، ده بيحصل له قصر في القامة، بيبقى قصير جدا، وفي نفس الوقت بيحصل تخلف ذهني. طبعا ليها علاقة برضك بعمليات الميتابوليزم او الكيمياء الحيوية اللي بتتم في الجسم، ليها علاقة بضربات القلب، ليها علاقة بالتوتر، ليها علاقة بالخمول، ليها علاقة بكل أجهزة الجسم تقريبا. طبعا بالنسبة للكالسيتونين ده بيتحكم في مستوى الكالسيوم اللي موجود في الدم. طيب، دي الهرمونات اللي بتفرز من الغدة الدرقية، قلنا هرمون التي 3 والتي 4 والكالسيتونين. طيب، لما نلاقي واحد عنده شوية خمول او كسل او بينسى كتير، لازم نفكر في كسل الغدة الدرقية. في ناس كتير بيبقى عندها الأعراض دي مش واخدة بالها أو ما بتحللش عشان تعرف إذا كان عندها خلل في الغدة الدرقية ولا لا. طيب، عايزين نعرف يعني إيه كسل في الغدة الدرقية، أو إيه هي الأعراض اللي بتخلي الواحد يحس إن هو عنده خلل في الغدة الدرقية. طبعا الأعراض كتير، يعني واحد يشعر بالبرد او يحس ان هو بردان بالرغم ان الجو حر، او عدم التركيز، الارهاق، زيادة الوزن، انتفاخ الوجه، الام المفاصل، الناس دي بيبقى عندها الام مفاصل، امساك مزمن، البشرة بتبقى جافة، نلاقي الجلد بتاعه خشن، الشعر بيبقى خفيف، بالنسبة للسيدات بيبقى فيه غزارة في الحيض، وبيبقى فيه عدم انتظام، وبيحصل مشاكل ايضا في الخصوبة. الناس دي بتبقى معرضة للاكتئاب، بيحصل بطء في ضربات القلب. كل دي اعراض لكسل الغدة الدرقية. طب يا ترى ايه الاسباب؟ الاسباب بالنسبة للغدة الدرقية
اسباب الكسل بتاع الغده الدرقيه، كان زمان الناس اللي هي كانت بعيده عن البحر او في الواحات او كده بيبقى كان عندهم قله يود. لكن دلوقتي حاليا السبب ده ما بقيناش نشوفه، لان كل الملح عاده مزود بيود، وبالتالي السبب ده ما بقيناش نشوفه في الوقت الحالي. آه، لو في مشاكل خلقيه في الغده الدرقيه، ده من احد الاسباب. او في مشاكل في الغده النخاميه، لان احنا قلنا الغده النخاميه هي اللي بتتحكم في الغده الدرقيه. او بعض الادويه. او اهم سبب اللي هو سبب مرض مناعي اسمه هاشيموتو. ده بيؤدي الى خلل وكسل في الغده الدرقيه. في بعض الاحيان برضك بنلاقي الناس اللي هي خدت علاج اشعاعي على الغده الدرقيه او عملت جراحات في الغده الدرقيه، دي من ضمن الاسباب المهمه في كسل الغده الدرقيه. طيب بالنسبه مين هم الناس اللي معرضين اكتر لامراض الغده الدرقيه؟ السيدات اكتر من الرجال. الناس اللي هي اعمارها فوق ال60 سنه، لو كان في اصابه قبل كده في او مشكله في الغده الدرقيه، او في تاريخ عائلي، يعني اخوه او والدته او والدتها عندها مشكله في الغده الدرقيه، فدول معرضين اكتر. الناس اللي هي كانت السيدات اللي هم كان لسه عندهم حمل او ولاده في خلال اخر 6 شهور، دول برضك معرضين لمشاكل في الغده الدرقيه. او زي ما اتفقنا الناس اللي هي عندها اصابات او مشاكل في المناعه، زي الناس اللي عندها التهاب مفاصل روماتويد مثلا، او سكر من النوع الاول. كل الناس دي بيبقى عندهم يعني معرضين اكتر لخلل في الغده الدرقيه. طيب بالنسبه امتى الواحد يشعر ان هو لازم يروح للدكتور؟ لو لقينا ان العيان ده كسلان، او زي ما اتفقنا الاعراض اللي احنا اتفقنا، يبقى لازم ان احنا نبادر على طول ونروح للدكتور. طيب في مضاعفات؟ طبعا في مضاعفات. ممكن يحصل تضخم في الغده الدرقيه، ممكن يحصل مشاكل في القلب. في كمان ساعات بيحصل هبوط حاد في وظائف الغده الدرقيه، فلازم طبعا ده مهدد للحياه ولازم نروح للدكتور فورا. طيب بردك بالنسبه للسيده الحامل ممكن يحصل نوع من انواع تسمم في الحمل، او فقر دم، او ايضا ممكن تؤثر على الطفل، ممكن يحصل اجهاض مثلا. كل الحاجات دي مهمه جدا جدا وناخد بالنا منها جدا. طيب بالنسبه ازاي احنا بنشخص الحاله دي؟ اولا بناخد التاريخ المرضي، بناخد التاريخ العائلي، بنفحص العيان، بنبتدي نعمل بقى تحاليل اللي هي التي 3 والتي 4 والتي اس اتش. وفي بعض الاحيان بنبتدي نعمل الاختبارات بتاعه هاشيموتو عشان نشوف الاجسام المضاده اللي موجوده. مهم جدا جدا العلاج. ايه هو العلاج؟ بنديهم اقراص اللي هي هرمون الالتروكسين. ده بيتاخد قبل الفطار، وده بيفضل المريض ياخد منه بصفة منتظمة مدى الحياة، ولكن لازم متابعة مع الدكتور المعالج عشان بنظبط الجرعة من آن لآخر حسب الحالة. بالنسبة للوقاية مفيش وقاية، هو أساسا المرض ده ملوش وقاية. طيب بالنسبة للناس بتسأل هل الالتروكسين ده آمن لو في سيدة حامل خدته؟ أيوة آمن، مفيش مشاكل. طب في بعض الناس بتسأل هل كسل الغدة الدرقية يؤدي إلى ارتفاع الكوليسترول؟ أيوة يؤدي فعلا إلى ارتفاع الكوليسترول، ولازم نقيس الكوليسترول من آن لآخر. طب إيه هي المأكولات اللي الواحد ياكلها عشان ما يحصلوش كسل في الغدة الدرقية؟ من أهم الحاجات دهيت المأكولات البحرية اللي هي الغنية باليود، اللي هي الأسماك، والخضروات اللي هي مزروعة في بيئة مشبعة باليود. وطبعا أهم حاجة استخدام الملح المزود باليود. طبعا زي ما اتفقنا ان كسل الغدة الدرقية ده بيؤثر على الحامل، وممكن يؤدي لتشنجات
للحامل، ممكن يؤدي لموت الجنين. فلازم الام الحامل لازم تاخد العلاج اللي هو الالتروكسين بصفه منتظمه. طيب، عايزين ناخد فكره بقى عن لو المريض ده حس باعراض نشاط زايد في الغده الدرقيه. ايه هي الاعراض بتاعته؟ يعني احنا دلوقتي خدنا فكره عن كسل الغده الدرقيه. طيب، بالنسبه لنشاط الغده الدرقيه، ازاي احنا بنعرف ان المريض ده عنده نشاط عالي في الغده الدرقيه؟ المريض ده اساسا بيبقى عنده توتر. العيان ده بيبقى عصبي. ضربات القلب بتبقى سريعه. العيان ده ساعات بيحصل له زي هزة في ايديه. ده كله من ضمن اعراض نشاط الغدة الدرقية. في بعض الاحيان بنلاقي المريض ده عنده جحوظ في العينين. الحكاية دي ما بقيناش نشوفها زي زمان، لان دلوقتي بقى في طبعا خدمات طبية، والمريض ما بيستناش لغاية لما يحصل جحوظ في العينين. لكن لازم نحط في بالنا ايه هي اهم اعراض نشاط الغدة الدرقية. فقدان الوزن، زيادة الشهية، ضربات القلب بتبقى سريعة، التوتر، القلق، التهيج، الرعشة، العرق الزايد. العيان ده بيبقى حساس جدا لارتفاع درجة الحرارة، ما يقدرش يتحمل الحر. العيان ده في عنده مشاكل ضعف في العضلات، في عنده تورم في بعض الأحيان في الرقبة، صعوبة في النوم، بيجيله أرق باستمرار. الجلد برضك بيبقى متأثر بالنشاط الزايد بالغدة الدرقية. يعني النشاط بيأثر برضك على كل أعضاء الجسم. طب مين الفئات اللي هي بيجي لها هذا المرض؟ برضك الناس اللي هي عندها فقر دم خبيث، زي الانيميا اللي هي بتاعه نقص فيتامين بي 12، او الناس اللي هي عندها سكري من الدرجه من النوع الاول، او الناس اللي عندها مشاكل في الغده القذريه. دول معرضين برضك ان هم يجي لهم فرط نشاط في الغده الدرقيه. طيب، ايه عوامل الخطوره؟ هو بيجي للسيدات اكتر من الرجال. وطبعا لما بيكون في فرط نشاط الغده الدرقيه بنفكر في مرض اسمه جريفز. جريفز ده اساسا اللي هو من اشهر اسباب نشاط الغده الدرقيه. طيب، في بعض الاحيان بنلاقي عندهم بعض الناس عندها عقد في الغده الدرقيه. في ناس بيحصل لها التهابات في الغده الدرقيه. في ناس بيبقى واخدين زيادة في اليود. يعني دي أهم أسباب مرض زيادة نشاط الغدة الدرقية، اللي هو مرض جريفز، أو لما بيكون في عقد موجودة في الغدة الدرقية، أو التهاب في الغدة الدرقية، أو زيادة اليود. ده يؤدي إلى نشاط في الغدة الدرقية، وده ممكن يكون نتيجة كميات كبيرة من الأكل المزود باليود، أو أدوية معينة تؤدي إلى هذه المشكلة. طيب، عرفنا الأعراض وعرفنا الأسباب. طيب، إيه هي المضاعفات؟ زي ما اتفقنا، في ناس بيحصل لها مشاكل في العينين. ممكن بعد النشاط ده كله يحصل كسل بعد كده في الغدة الدرقية. في ناس بيجي لها نشاط زايد مفاجئ في الغدة الدرقية، وده بيؤدي لارتفاع في درجة الحرارة جامد، وبيؤدي إلى غيبوبة. ودول أساسا دي حالة طارئة من ضمن الحالات الطارئة. بيحصل ساعات مشاكل في القلب، بيحصل مشاكل في العظام. طب بنشخص الحالة ازاي؟ برضك بناخد التاريخ المرضي، بناخد التاريخ الإكلينيكي، بنفحص العيان، بنعمل تحاليل اللي هي تي 3 وتي 4 وتي اس اتش، بنطمن. ساعات بنعمل اشعاعات على الغده الدرقيه على الرقبه عشان نشوف حجم الغده الدرقيه، او اذا كان فيها كلاكيع نعمل اشعه تلفزيونيه على الرقبه. طيب،
لازم لما نشك في حاجة زي كده لازم المريض يروح للدكتور فورا. طب ايه هي الأدوية اللي احنا اساسا بنديها لهذا العيان اللي عنده فرط نشاط في الغدة الدرقية؟ في بعض الأدوية المهمة اللي احنا بنديها زي الكاربيمازول. بياخد العيان العلاج بتاعه، واحنا بنظبط الجرعات على حسب الحالة بتاعة المريض. ساعات بندي علاج باليود المشع، ساعات بنعمل جراحة في بعض الأحيان. مفيش وقاية من هذا المرض مع الأسف. بالنسبة للحالات اللي زي كده برضك ساعات بنستمر فترات طويلة على الأدوية، لأن المريض بيقعد تقريبا معظم حياته على الأدوية، فلازم ننظم من آن لآخر الجرعات. طيب، في بعض الناس بتسأل يا دكتور هو أنا عندي نشاط في الغدة الدرقية إزاي وأنا الرقبة بتاعتي حجمها طبيعي؟ لا، مش شرط. مش شرط إن يكون نشاط الغدة الدرقية مرتبط بحجم الغدة الدرقية. دي من ضمن المعلومات الخاطئة. طيب، بالنسبة هل الغدة الدرقية أمراضها معدية؟ لا، الغدة الدرقية أمراضها غير معدية. أرجو أن كنتم تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. شكرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.